نطلع على اساس راه راجل كيدابز مع المراة ديالو فحال اي واحد. نطلع عين فوق نقول لهم من شيطان بدلو ساعة بخرى. ساعة كنتفاجأ بالولد كامل هود بالدمعات بواحد الحالة ما تقدرش تشوف فيها. حتى ما كنتش غير انا سمعت ونط في قلت ماما وخوتي كان عايقزر كلشي وما كيعيصو خبر حتى شي واحد. حنا طالعين هيدايا كيبان الخيال ماجي من الموراء والثاني كامل بالدمايات والشفره في يدو. انا عي شفتو تخوت هاوت كيجري. الام في البلاصة كيضرب قتله ماتت في الحين، وختو ناضت وبقات كتغوص وديك الساعة هو يضرب مني ضربه. الواقعة وقعت مع الثلاثة. كنت جالسة أنا في البيت ديالي كنجمع كنضحك في ال live، عاملين ال live في تيك توك مع أصدقاء ديالي. كنسمع زداف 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 أمي أيضا والزهر. نوض أنا كنجري مشيت عند ماما قلت واش ما كتسمعش الراجل كيقتل في المرا ديالو. قالت لي ماما كيفاش؟ قلت لها ما كنسمع والو. قلت لها نوض. مشينا ل patio كنتصنتو بثلاثة بينا كنطلو كنسمعو الردخ شي واحد كيهز شي حاجة وكيخبطها في الارض زداه. انا واختي الصغيرة والكبيرة قلنا والله تنطلعو نشوفو واش كاين شي السايبه جالس كيضرب في المرا ديالو بلا شفقة بلا رحمه. طالعين اختي المواسطه طالعه في الدروج شافت الخيال شي واحد هاود. رجعت قلت لها انا ما رجعش، زعمت رجعت القدام معايا اختي الصغيرة مورايا. ديك الصداع باقي كاين؟ لا ما بقاش ديك الصداع. حنا طالعين هيدايا كيبان الخيال ماجي من الموراء والثاني كامل بالدمايات والشفره في يدو. انا عي شفتو غوت هاوت كنجري دا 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 عسي وبانطوفه كنقول دابا غنزلق دابا غنوصل للدار. لا باقي ما وصلتش عقلي. دخلنا باللجنه باب كنغوتو عيطنا مخزن كنغوتو بالعادة حتى شي واحد ما كيغوت واحد ما كيهضر. حنا بوحديتنا مشانا الصوت وكنا غادي نسخفو بالخلعه. كنقولوا صافي يدخل علينا حتى حنا يقتلنا، كنقولوا صافي يقتلنا حتى حنا يقتلنا حتى شافنا صافي. من موراها خرجنا جبرنا الولد قالنا العساس صافي راه الولد خرج مزدحنا في برا. خرجنا كتخرج فيا خالته قال خالته كتبيتي معاهم؟ لا مبيتش معاهم، عيطوا لا قالوا لا اعتقنا. جات كتجري هي وبنها خرجت فيا كتعمل يدها فوق راسها كتقول صافي ماتوا كاملين ماتوا مزدحين. عتقوا البنت اللي باقا في الحياة. هذاك اللي جبرتيه حداك في الدروج شكون كان فيه؟ هذاك الصغير اللي مسكين هارب، كان هاربان من خاه اللي كان قتلو. كان مضروب هذاك؟ مضروب من هنا تسنى هنا هادي كاملة مشات له الدرع ديالو طهرو وفي رجلو من هنايا. ما تقدرش ما كيقدرش يتمشى حوايجو كلشي مشى ندال فيه. كيتمشى ويطيح كيتمشى ويطيح. انا في الاول سحب لي الله هذاك هو اللي قتل وزعما هربان. هادشي اللي كان سحب لي ساعة قصة كانت في شكل. يا خور كان مخطط يقتل يماه ويدوي هو اللي عنده مشكل مع يماه، كان باغي يقتل يماه ويدوز عليا خريني بالحس. الحق لك با عمرو اده. هادشي اللي سمعت. الام ديالو قتلها في البيت الناس. هادشي اللي سمعت. الام في البلاصة كيضرب قتله ماتت في الحين، وختو ناضت بقات كتغوص وديك الساعة هو يضربها مني ضربه. جا خاه كيجري باش يشوفها، مشى كيهز ديك الشفرة عند الكوزينة مشى باش يدافع صدق شلطو تا هو. المهم رجعو في واحد الحالة. شي ضربه خايبة في القلب. عندها الضربة هنا قايبه في القلب وعندها هادي كاملة مهبطه. شفت اختي انا ما قدرتش نشوف داكشي صافي مشيت لين داوني كنرد مصارني ما قدرتش نشوف هادشي. حيت انا عيد داك الولد اللي شفتو هذاك باقي دابا بغرت عيني كنقدرش نعس كيجي بغرتي. هذا ما عمرك كنتنساه؟ عمري نساه عمري نساه عمري شفت انا اصلا عمري شفت الدم عمري يعني بحال هاد الجريمة عمري ما طحت فيها. انا خاي كان كي هادو ما شفتش هادشي هذا. حتى هي مسكينه، خاها وقع له نفس المشكل. طلعت تنقاد حتى كتفاجأ بهذا الشيء هذا. انا طلع على اساس راه الراجل كيدابز مع المرا ديالو فحال اي واحد. انا طلع عين فوق نقول لهم من عن شيطان بدلو ساعة بخرى. ساعة كنتفاجأ بالولد كامل هود بالدمايات بواحد الحالة ما تقدرش تشوف فيها، يعني لا حول ولا قوة الا بالله. ما توقعتش هذاك الشيء، ما توقعتش. انا surtout حنا بنات كتعرف قلبهم في شكال، اي حاجة كتاثر عليهم. سمعت ما قادرينش تزيدوا تبقاو ساكنين هنايا. لا والو، نقدروا شي ابدا نبقاو هنايا. مشكلة حتى واحد ما كي، احنا اللي اصلا احنا الوحيدين اللي نوضنا بالبلا. ما كان يعمل داكشي بالحس، ما كان يدير له خبر حد، كيقتل كلشي وما كيدير الخبر تاع حتى. ما كنتش غير انا سمعت ونط في قلت ماما وخوتي، كان عايقزر كلشي وما كاع يسوق الخبر حتى شي واحد. السيد هذا ما كتعرفوش قبل عمركم؟ صراحة عمري في حياتي شفتو. قال لك سكن في من شهر 8 وما هنايا، ما عمري شفتو الا حاجة وحدة. كانوا كيكمي كيزعد كارو علينا في ال patio، كنجبرو كنبقى نطلي ليا انا كنقول الله يخليها السلعة، كنبقى نغوت نقول لهم ما كتحشموش. حق ما عرفتش انا بلي هوايا، عاد قال لك بلي هو اللي كان كيكمي في ال patio كيلوح. باقي معاهم؟ ما عمري شفتو، عمري تلاقيت به هيدا مباشرة.